طيب نرجع ننتقل إلى شاعرنا عبد الرحمن المدني. سلام الله على طفل حديث العهد وصغنون، غدت حجار تهديده لهب بركان يرميها. سلام الله على حرة أبية أرعبت ملعون، تضحي بولدها تضحي بالولد والزوج تفادي كل ما فيها. سلام الله على الخنسة تشتت كل بني صهيون، بنيها استشهدوا بغزة وهي بقت بتفديها. تفضل يا أخ عبد الرحمن المدني، بس عندي طلب، ودي نبغى شيلة تكفى، صوتك الجميل. لك المايك يا عبد الرحمن المدني. أيامكم جميعا. أين جسات يا كناري، أين جسات؟ أنا بعطيك طلبك الأول يا ياسر، الله يجزاك خير. أبدأ بتفعيلة كذا بسيطة، ما يعني في ناس يقولوا عنها تفعيلة وناس يقولوا عنها نصر وناس يقولوا عنها حر، وكل حر في رأيه. هذا موضوع طرحه الحبيب لقلبي علي الناصر من فترة، طلب رأينا في موضوع. أقول في أنا ومنها أكون، وهي من ضلعي أنا، يعني إحساسي لها، ومنها إحساسي يكون. كل هالدنيا عديمة لولا إحساسي بفتون. صدق إني كاتب إحساس ومعاني، بس لكن دونها أمسي أعاني، وما تهديني الأغاني. انظر حروفي يا عادي. هذا العادي اللي هو علي الناصر، بس زمان يعني لما كان صغير يقول عادي. انظر حروفي يا عادي، تلتقي حرفي حيادي، بين أمي ثم زوجة ثم أخواتي وبناتي. يا أخي يكفي إني بين أحشاء أمي 9 شهور بحياتي، أنتهل منها الحنان، أشعر بدفء المكان، وبعد 9 شهور فيها أخرج الدنيا غريبة، واستمر حولين واكثر، ساكن بقرب الحنايا، أرضع الخير بلبنها، واكتسب إحساسي منها. يعني بالآخر يا عادي هي تسكن كل وادي، وحنا بالآخر يا عادي بين متميز وعادي. سلامتكم. طيب هذا النص الثاني، الله يسلمكم جميعا، صح بدنكم. هذا النص الثاني نص يعني هو كتب لقضية، ولكن تنازلت عن قضية. هذا الأخ يوسف الشهري يعرف هذا الموضوع، صح بدنك يا سامي، الله يجزاه خير. هذه القصيدة كتبتها الأخ يوسف الشهري يعرف الموضوع حقها، ولكن عشان لا نطول في الموضوع أقول بسم الله الرحمن الرحيم. جيت عندك يا رفيقي وراس مالي، وجاتك حروفي تتأتئ من حياها، جيت نشكي لك ظروفي وما جرالي، وانت مثلك يعرف البير وغطاها. يا سناي برسمتك في كل حالي، ما قدرت تضبط سحابة في سماها، والدليل اني تخربطت بمجالي، وقمت ازيد الطول بكثر ماها.
والمشاغل ثقلها ثقل الجبال، ما عطتني فرصة أروي ظماها، والأمانة طوقت عندي بحبالي، وصرت مثل اللي يكحلها وعماها. والخطأ ما قدرت أعرض له مقالي، والمعاني ما قدرت أحمي حماها، والعتب يمشي تباريح الليالي، والحكيم اللي عرف يحكم دماها. يا رفيق الدرب يا راعي المعالي، داركم تسخر بقبطان طماها، بالأدب والعلم وعلوم الرجال، يغرس الأرض التسايل ثم سقاها، لين طالت واستقامت في العوالي، واثمرت ثمر نضيد من عطاها. والله اني ما اقول هذا الكلام مجامله لاحد، انه هذا ما يستحقه عايد القرني ويستحقه يوسف الشهري. اقول يا رفيق الدرب يا راعي المعاني، داركم تفخر بقبطان طماها، بالادب والعلم وعلوم الرجال، يغرس الارض التسايل ثم سقاها، لين طالت واستقامت في العوالي، واثمرت تمر نضيد من عطاها. والحكي يا صاحبي مر وحالي، والرسالة مسرعة آخر مداها، جت أسيرة تطلب السيف الخيالي، في شفاعة عند دار من رعاها، جت تقول إن الثقة فوق احتمالي، والكناري يملك الحل ودواها، جت تهاجم بالحجاز والشمال، جت تبين لك هواها ومبتغاها، ويوم شافت مدتك مثل الرمال، الحياة أجهض جواهرها ولغاها، وقامت تردد يا لالا يا لالالي، واللحن بدد هقاويها ومحاها، جيت عندك يا رفيقي وراس مالي، وجاتك حروفي تكأتئ من حياها. وسلامتكم. السلام عليك. الله يجزاك خير يا عبد الرحمن. صح منكم. المايك معك يا ياسر.